عم بشتغل من الصبح بكير وعين الله علي، بقوم بتحمس شوي زيادة وبينقطع معي الخيط بآخر الصف. وإذا ما فهمتوا قصدي فالخيط صار ميلة وحدة، يعني أنا هلأ بدي أرجع فك لأنه هيدا الخيط انقطش. كل شي اشتغلته الصبح حعيده. شفتوه مش دايما بعصب، أوقات باخدها بروح رياضية، okay بعيد ما عندي مشكلة، بس أوقات بتكون النفسية صفر، بكون already مزعوجة وبيجيني شي مثل هيك بيعكر لي مزاجي زيادة، بس اليوم ما في شي حيعكر لي مزاجي. لحتى ظبط هيدا الغلط اللي صار at least بدي فك كل هيدا الصف لكون عم بختم وارجع بلش بخيط عن جديد، خصوصي انه انا مش عامله حسابي انه حينقطش، مش تاركه من وراي عقد مش معقول. If you know you know. وهيك بكون زبطت الغلط اللي صار ورجعت حطيت خيط جديد وعم كفي حياتي طبيعي. Hopefully يخلص الجزء معي اليوم وانا هيك بخبركن bye.